سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راني في la Madrague. شوفوا البحر شحال شباب نقي، الله يبارك. حبيت نديكم معايا جولة، تفرجوا شوفوا هيكا plage familiale. Voilà، vraiment البحر شباب بزاف. شوفوا la placette مع العشية يحلوا هناك. Voilà، استمتعوا معايا بما انكم تشاركوني في المطبخ تاعي وطاولة العمل تاعي. وين نروح نشارككم البنات، راني في la Madrague الجميلة. Voilà، شوفوا راحة نفسية، حالة ال calme. شوفوا هاد ال restaurant لو فات تجوزو قدامه ريحة الحوت، le petit port بزاف شباب. Voilà، مازلني في la placette. La Madrague ولات شغل une plage ولا بلاصة familiale. Marina Glace. Voilà، كاش الغاشي. Et voilà البنات، نديكم معايا في رحله. كاين بابور هنايا من la Madrague حتى لسيدي فرج. Voilà، شوفوا البنات، هذا هو البابور. كاين غاشي الله يبارك. ب les places حنا كبار، 100,000 1000 دينار البلاصة. شوفوه البنات. Voilà، شوفوا اقبال كبير عليه. ودراري 50,000، 50,000 حويصه في الشباب. هذا هو البابور البنات، Dauphin Alger. عندهم حتى la page، تقدروا في انستغرام تقدروا تتصلوا بهم، تعرفوا الاوقات تاع وقتاش يديماري وقتاش يولي. Et voilà، انا نسناو يديماري 4:30 تاع العشية. من la Madrague حتى لسيدي فرج. رانا طلعنا البابور. Voilà، ما حبيناش نقعدوا لتحت، انا طالعين الفوق، الهواء الطلق. واو، روعه روعه. Voilà، شوفوا المنظر البنات. انا رايحين في رحله تاع ساعة في البحر، la Madrague لسيدي فرج. فرجه ممتعة البنات معايا. رحلة ممتعة في عرض البحر. أجواء عائلية بزاف شابة. كاين deux étages لتحت والفوق. هنايا. هذا شاطئ familial هنايا في La Madrague. واو راحة نفسية، أجواء بزاف شابة. يلا البنات اللي راكم في les environs يلا روحوا La Madrague. أغاني العاصمية معكم. Vraiment اجواء بزاف شابه. صدقوني كنت حابة ندير لكم live mais ال connexion على بالي بلي تروح هنايا. هذه الرحلة تدوم مدة ساعة من La Madrague لسيدي فرج. Les prix تانيك شبان البنات، 100,000 البلاصة حنا كبار، و50,000 الدراري صغار. خطرة في الصيف. استمتعوا البنات. واو، شوفوا أشعة الشمس البنات، واو بزاف. شوفوا هذا المنظر ما تراطوش. قلت لكم أجواء بزاف شابة. واش رايكم البنات نتلموا كامل هنا ونحرقوا؟ ندير لكم طاولة العمل هنايا حالة. مازلني معكم البنات. طلعت الفوق في خاطركم باش تشوفوا الاجواء معايا. الصورة تعبر عن نفسها، ما صرت ما نقول. البعد اللي رشاني قبل مازلت رحلة مستمرة، إن شاء الله راكم تستمتعوا معايا البنات. كنتي تكومبيني مع هادوك العديان اللي شعلوا في النيران، طفيتهم كاع ونجوز. هكذا ديما يصرالي، هكذا صحتوني جبتها نشرة. هكذا ديما يصرالي، هكذا صحتك جبتها نشرة. مازالني معاكم، مازال ما وصلناش. بالمناسبة البنات، هذه الرحلة aller-retour من لا مدراك لسيدي فرج، من سيدي فرج نعاودو نولو لا مدراك 100 دينار. Et voilà، هذه هي رحله من لا مدراك لسيدي فرج. ان شاء الله استمتعتوا البنات، ما تلاطيوش هاد الاجواء. سلام.